مثل ما تعودتوا عم نطل عليكم يوميا على شاشة ال MTV ونهيلكم طريقة ال shopping مع Shopping by Best Seller. اغراض متنوعة ومميزة واسعارها كتير مقبولة. انتوا قاعدين بالبيت بدكم بس تتابعونا وتختاروا ال item يلي بهمكم، تتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم من دون اي كلفة اضافية وين ما كنتوا بلبنان. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو تشيلو Pro الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. تشيلو Pro الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني كتير قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfibre كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة وتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. تشيلو Pro الأصلية في منها للإزاز العادي ب $34 ولل double vitrage ب $60، والأهم مكفولة لسنتين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على تشيلو Pro الأصلية وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما إلكم إلا تستعملوا مورينجا tea. المورينجا tea هي ثمرة شجرة المعجزات المعروفة عالميا ب miracle tree يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكتيرة والطبيعية 100% لأنه ما فيها أي عنصر اصطناعي أو مواد حافظة. والدراسات كلها بتأكد أنه المورينجا فيها فيتامينات A و E، كالسيوم، بوتاسيوم، حديد وبروتين أكثر من حيلا فواكه ب10 مرات. والأهم أنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهلأ كل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا على ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مش بس هيك، المورينجا فينا نشربها إذا بدنا ك ice tea، ما قلنا إلا نزيد عليها حيلا نوع فواكه، نسقعها ونشربها. مختصر مفيد، المورينجا هي حارق سريع للدهون، مطري للمعدة، مقوي للضفير والشعر، منقي للبشرة ومؤخر للشيخوخة، كما مضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونطهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل ال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ مقابل شراء 3 علب مورينجا tea ب$35 بس، توصل لعندكم من Best Seller. ما إلكم إلا تتصلوا على 01 44 55 55 وأكيد بتكون free delivery وين ما كنتوا بلبنان. لكل ستات البيوت يلي بتهمهم ريحتهم، Sweet Pro Plus الجديدة هي الحل. هالمكنسة على البطارية ما إلها شريط وما بدها كيس وما بيتعدى وزنها الكيلو الواحد. بتسحب كل شيء من الكبير للصغير إن كان على السجاد، على البلاط وعلى الباركيه، وبتحللنا خاصة مشكلة الشعر يلي ولا مكنسة بتحللنا إياها. ال vacuum التقليدية ثقيلة وبدها شريط كهرباء، والمكنسة العادية بيعلق فيها الشعر. مثل ما شايفين بيجي معها بطارية و charger، وما قلنا إلا نشرجها ونستعملها لوقت طويل. شوفوا شو هينة على الباركيه، بدنا بس نمرقها على الأرض وما في لزوم أبداً نشد، نتركها تمشي لوحدها. والشيء المنيح كمان إنه شكلها الجديد triangle لحتى نقدر ننظف الزوايا بكتير سهولة. وإذا بدنا نمرقها تحت التخت أو الخزاين أو حيلا شيء تاني، شوفوا شو practical. منوطيها بهالشكل وهيك بصير فيكم تفوتوها وين ما بدكم، وأكيد هذا الشيء بيتطبق مثل ما قلت لكم على السجاد كما على البلاط. Sweep Pro بتبرم 360 درجة، يعني بمختصر فيكن ما تعتلوا هم إذا أولادكم وقعوا بسكوي أو corn flakes أو حيلا شي تاني. كتير سهلة التنظيف، بدنا بس نكبس هالزرين بهالطريقة منفضي الجارور الكبير من الأوساخ. Sweep Pro Plus مثل ما ذكرت ما بدها كيس ودبها كتير هين، فينا نعلقها على الحيط أو نحطها ورا الباب، يعني ما بتاخد محل أبداً. Sweep Pro هي machine ما بتنضب لأنها تستعمل 365 يوم بالسنة. والعرض هلأ مع Sweep Pro Plus في 3 هدايا، قطعتين Sticky Pro لتنظيف الفوتويات والثياب وكتير اشياء غيرهم، وهالفرشاية حتى إذا بدنا نشيل شي على السريع. Sweep Pro Plus أكيد مكفولة لمدة سنتين، لتحصلوا عليها اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم ب$43 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. صار أهين شيء نقدر نشوي بالبيت وبرات البيت من دون أي عذاب مع Grill Master Chef. هالبلاتو المسطح على الكهرباء فينا نحطها بالمطبخ أو على الطاولة أو حتى على البلكون إذا بدنا نشوي برا. فينا نشوي عليها جميع أنواع الأكل يلي بدنا إياه، فينا نشوي اللحوم، الدجاج، السمك، القريدس، الكفتة والخضرة على أنواعها. فينا نعمل عليها مناقيش، كما فينا نعمل عليها grill. Grill Master Chef مصنوعة من مادة تفلون، يعني ما بتلزق أبداً ومكفولة لمدة سنتين. Grill Master Chef متوفرة بالموديل المستطيل والموديل المدور، وفيكن تحصلوا عليها ب $76 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية، بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55. صرنا بعصر الشباب تهتم بأناقتها ونظافتها مثل البنات، من هيك صار في مكانات متطورة تساعد على هالشي. Groomer Pro سعرها $30، هي مكنة حلاقة بتشتغل على البطاريات، شغلتها تحلق الشعر من دون أي وجع أو علامات على الجسم. هالمكنة multiple use لأن فينا نستعملها لكذا منطقة بالجسم يلي هن الدقن، الشوارب والسوالف، وما بتسبب ولا جرح لأنه شفرتها stainless steel. مش بس هيك، حتى فيكن تستعملوها لإزالة الشعر من الدينين، الأنف والجسم مثل الإيدين أو أي مكان آخر. Groomer Pro مكفولة على مدة سنة، بتوفر عليكن وقت وفيكن تستعملوها انتو ببيتكن بلا ما تقصدوا الحلاق تبعكن. ب $30 بتوصل لعندكم من دون أي كلفة إضافية وين ما كنتوا بلبنان، بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكن. ما تنسوا فيكن دايما تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.